أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. الله ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إنه ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. الله الله ما شاء الله، ما شاء الله. ما ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ، يا شيخ ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. إلى الله الله وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا
ما ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ محمود. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله أحسنت ما شاء الله. صراط الله صراط ما شاء الله. محمود أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يا شيخ. شاباش شاباش. والقمر إذا الله الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. الله. والشمس والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا ونفس
أحسنت ما شاء الله. لا ما شاء الله. ما شاء الله. قد أفلح من زكاها. ما شاء الله أحسنت ما شاء الله. نحو وخاب من دساها. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ محمود. وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله يا شيخ محمود. ما شاء الله. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ما شاء الله يا شيخ محمود. لا والله أكبر لله الحمد. ما شاء الله ما شاء الله. محمود اللهم زدني. لإيلاف قريش أحسنت ما شاء الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. الله الله. فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ محمود. فليعبدوا رب هذا البيت. يا شيخ محمود. رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. خمسيكا الشيخ محمود. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. وليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زدني. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
فليعبدوا رب هذا البيت ما شاء الله